Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 30. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نقع عن نقع عن نقع بطش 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 صبحا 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 زجرة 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 أدبر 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 يقدر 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 وسقنا وسقنا وسقن حبل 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 أجر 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 عدن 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 أقسم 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 أطعمهم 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 أبرح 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 يجعل يجعل قدحا قدحا يسرق يسرق تحيط يلعب يخرج لقد خلق اهبط اهبط كسب حجج حجج ولد بالحق أحق وتب والحج ألد. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.